تبارك الله. زيد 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 زيد. صافي طلعنا نجيبو الحولي، راه كيبان لينا من هنايا. جابو لينا عمي، ها هي كيحامي على راسو. درنا واحد الكريسه، المهم هنا بارطاجيت معكم في الحولي. ماما راه واقفة تما، شوفوا الكريسه اللي درنا. المهم قضاء غرض. مبروك عيدك ميمة، ان شاء الله ندخلو ندوك شي حجه ان شاء الله. ان شاء الله. عيدكم مبارك، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا ان شاء الله. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبطول العمر، وناكلوا بالصحة والراحة جميعا. احنا جالسين انا وامي. البارح ما مالو اخي ما حدين مش ما نترد. كان عليه الجوع، ما عطيتوش كلام. الوظيفة ديالي في هاد العيد هبط طلع في الدروج. داروا هذا. هداك راه دابا يفكر. بداو بهذا. ها سير نبيل عاف شوية. داروا دوزو ديال الام ديالو ياك، وباقيين حنا باقيين شي ثلاثة اخرين عاوتاني ان شاء الله. كنحاولوا نخليو ما يشوفش ما يجلسش. صافي غادي يبدلوا ليه البلاصة. المهم ها نتوما هذا سلخو ياكو، من باقيين شلاخو. المهم ها نتوما دابا كيديروا الدواره وداكشي ديال الجيران، راه الشمس والحرارة. بسم الله بعدا هي الاولى. شوف شوف بسم الله، شوف بسم الله هي الاولى. انا راجل. ما فينا واحد السموني. شوف ما نعرفو ما سمينش ويلقى فيه اطار واحد. ها ما لقاش. وما يكونش غليظ بزاف، اما كان داك الاطار غليظ ولا جو واحد من موراه هذاك عارفين راسنا. الوالدة راه عندها الخبرة. الا كان جوج اطارات. هذا سمير، هذا سمير. باقي ما شافتوش. ياك لقيتو فيه واحد. كيعرف ياك واحد. مرة من تلقى لها ياكم في اطار واحد. في اطار واحد. لا انا كنبان. ها انتوما شوفوا تبارك الله، شكون مسرنات تما. كاينه الكبيده وكاينه ديك اللعيبة تما، هادو ديال الجيران، هادو ديالنا. حيدتك انا بي. بارك عليك. زين. زيد ياك ما خاسر حتى والو. ما خاطري والو، خاطر عاون. احترتك. انا غابر لي بزاف. باقي خصك. كيغسلو الشكامبه. شوفوا هانتوما هادو جوج ديال الجيران وهذا ديال يلاه ذبحوه، وباقي واحد اخر ديال الجيران عاود. راس عنده يا ولد. بابا. قلت قداش. هذا ديالنا، الله يجعل البركة. ها انتم الشحيمه. الدري صغار ويلي. لا ويلي. باش نكملوا هذا. شد هذا، شد، حمشي من هذا. اختي ديما تعاون ماما. ابتسام شي كلمة، ابتسام، ابتسام شي كلمه. اكبر شمس العشية درت في حياتي دابا. البارح مشيت ل supermarché باش ناخذ هاد العمق ديال الشوكولا ياكو. شفتها صحاب لي بلي راها كنافه، وبغيت نجرب. بزاف ناس كيشكروها. في الاخر ملي جيت دابا نشوف فينا هي ولا نلقاها هادي. ما يسيقوا صافي سهلة. تدير ماما العطرية كويمين مليحة تحميرها. دابا غادي تقطع الشحمة باش تلفف فيها الكبيدة. دوقي وقولي لي كيجيك اتاي. او مسكينة جرحت يديها. ها انتم. شي ما خصهاش تكون، خصها تكون الكبده كتبان من ومن هكاك. استنى كدير القطبان. انا ما كنعرفش. قريعة المراس. انا مجمكه. وي. مجمر داز عند واحد البراد دازاي شحر. ها ويتيت. دغيا تيدوز الفاخر. كيضيع. نكمل القطيب. ها هو القطيب ديالنا ديال بولفاف من زيناتو. بنين. اضراب طحال. هادو كنقلبوهم المصاري. كرهتو. هاي هنا كتبقى تقول ويلي هذاك. تقولوا لهم بحال هكا. عدلوا شدوه. شوف كيكونوا بحال هكا. ساعة والله يا بوه تدات. حمقى خمسة د الرجال ما يشدوه. عندك تحقي. دخاخل. علاش حدايا الخبز انا؟ كيفاش الخبز حدايا؟ سخون. حطيت لنا خبيز وزيت والصحة والراحة. الوساني هو ديالنا حنا، هو اللي كويزيرات هاي. و قلنا قال خلوا لي حقي خضر. صافي، اخلي. فيها البرد. وين لبست تشوفها. طلبت لي عبد الرضي. واللي بغى الحار. لا اكل الحار، اللوز علي الحار. كولا. مش عارفين مزيان داك اللي ديالهم بحال. عجيب شوية السودانية نشوفها. شوية نشوفها كاتشي. ديالهم بحال يكون عايش سكاني. نجربوه السودانية كيف غيجي. هذا بلاش. بنة. هذيك السودانية مليحة وجميلة. وش نعم. تكوني شايفة عافاك. شنو كديري لي؟ ايوا مش بحال تنطلب الشحمه. الشحمه الشحمه جبديها. ما تكثرش الملحة كتكون جميلة الحمد لله. القلب ديال ابي ابيض. ماشي بقات العكس. انا خبيتها هكا. انا تقلقش. سكتي شوية نتيا. فيه الماء باش تصيق. كتغسل الريه. القطبان والقلب والمصارن. صباح الخير. هادي 9:10، يلا فقنا وغادي نديو الحولي الجزار ان شاء الله باش يتقرد كل حاجة في بلاصتها. الحولي يتقرد. عراو لي انا نعطي انا نهز الراس هذاك نهزو انا واري هذاك نهزو. دابا غادي يطلعوا البانيو اللي فيه الحولي مقرد. بلا الراس بلا الرجلين بلا. فوق 40 كيلو ديال اللحم هذا بوحده. من بعد ما جابوا الحولي صافي قردو، دابا غادي نصوتو على الفاخر باش يشعل. اشتعلي اشتعلي. درنا الطويجين دابا الغدا بالعنقره بالبرقوق. شوفوا راه باقي كيطيب. وماما دارت فوق البوطه الراس كيتبخر للعشاء ان شاء الله. المهم دابا هذا الطويجين ديال الغديوه يوجد ونبارطاجي معكم. يا سلام. وبحال هكا كنكون شاركت معكم في la vidéo ديال اليوم اجواء العيد الاضحى، النهار الاول والنهار الثاني اللي كنعيشو كاملين كاي واحد عايش في حي شعبي وكيمر من هاد الخطوات بلا فشوش بلا جباكيك وبلا بروتوكول. هكا كيكون سالا الفيديو ديالنا. bye bye، نتلاقاو في فيديو جاي.